السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة هذا النهار يا ربي. كيف ما تشوفوا معايا، يلا جات السلعة من المغرب. ها انتم شوفوا ما شاء الله ديال العرايش، الكانطالو هذا ولا البطيخ ولا او. Cantalupo, non è il cantalupo questo. Ah no. No. وجبنا معانا، مشينا تقدينا، جبت البصله حتى هي ديال المغرب. هادو جينا عند مولات البيض، جبنا من عندها البيض حتى هي. وهنا جبت الكفتة هي اللي غنشارك معكم اليوم بواحد الطريقة تجي زوينه. وهنا البصله ومطيشه، ها مطيشه لقيت عنده غا واحد صحابو كيبيعها، عنده واحد الصندوق، هو يعطيني مسكين مول الفارغ وقال لي لا، هادو راه عطاهم ليا شي واحد غارسهم وعطاهم لي، قال لي هزي منهم حتى هما. هادو هزيتهم، وهذه عطاها ليا هو هاد السلاويه. وهنايا البصله وبطاطا، هادو تيجيبهم هو من المغرب هكا، البطاطا والبصله. واللي بغى يشري من عنده ولا شي حاجه، عنده الدلاع، عنده بزاف داكشي ديال الخضرة كاع ديال المغرب، كلشي كيبيعو تيجيبو. والاخوات اللي هو صراحة واحد السيد الله يعمر هذا، هو اللي دار ليا كاع الرحيل ديالي ديال الدار ديالي ديال المغرب. دا ليا الشراجم، دا ليا البيبان، دا ليا الماعن، الثلاجات، التلفازات، كلشي كاع داكشي اللي عندي في داري هو اللي داه ليا. الله يعمر هذا واحد السيد وثقه وكيحافظ لك على الحاجه، والديوانه ما كتكرفص لك حتى شي حاجه، تيبقاو معنات كما كنسكوتشي الكارطونات كما كيوصلهم ليا. من هذا المنبر تنشكرو، شكرا خويا حميد، الله يحفظك، الله يطول عمرك، الله يعطيك صحيحتك. وتنشكر حتى المدام ديالك حتى هي. المهم هادشي من عنده. اللي بغات تصيفط المغرب، هو راه في النواحي ديال بيرغامو، فين ما كنتي كيجي عندك كيتفاهم معاك، صوري ليه كارطونه ولا هكا. هادشي كندير معاه حتى انا، واخا كيدي ليا دائما كنصور كارطونه، تنقول ليه العبار ديالها ديال الطول وديال العرض، وتنصورها في التليفون تنصيفطها ليه، تنقول ليه راه شحال من وحده، واش 10 ولا 8 كارطونات، مع صيفط كاع الماعن بزاف وداك الشيء في الاول. دابا صافي مابقيتش كنصيفط بزاف، ولكن دابا فاش عطاني هادو غنصيفط معاه شي حويجات. راه قلت ليه انت غتمشي وداك الشيء، غنصيفط معاه واحد ال voyage اخر، نتمنى يكون اخر voyage ليا المغرب. غير البالكون، واحد الطبيله وكراسه ديالها، هذا بتشوفهم عندي ان شاء الله تما. وواحد بحال هادو هما طاجيرات نفس الشكل ديال الطبيله وداك الشيء، كنت شفتهم العام الفايت في كازانوفا، ونشريهم بقاو فيا. واخا شريت طبله من سميت هذاك كاين في المغرب بيم، من بيم شريت واحد الطبلة كتطوى وداك الشيء باش نحطها في البالكون، وخليتها دابا تحت الناموسيه غتبقى تما محطوطة. وشريت هادو دابا هما اللي غادي نبقى نديرهم ان شاء الله في البالكون، زوينة فيها الرخام وداك الموزايكو بالالوان وداك الشيء. وكنت قلبت عليها في مراكش و ما جانيش الاتقان بحال هادي اللي هنايا، بحال هادي اللي هنايا جاني كاينين الاتقان، ولكن غاليات في الثمن، غاليين بزاف على هنا. هادي بال transport وبثمنها وكل شيء ما تنظنش غادي تكون بحال هذاك الثمن اللي كاين تما. المهم باختصار، السيد غنخلي لكم الرقم ديالو هنايا، سميتو حميد، راه كما قلت لكم الله يعمرها دارو ثقة، وكيدي داكشي وكيحافظ على المعينات. عرفتوا انا شحال ديال البديع ديت، راه شفتوا معايا كلشي وصل في امان الله. المهم غنقاد هادشي، شي وحده غنغسلها غنديرها في الثلاجة، والاخرين غنخليهم. هاد الخضيره غنخليها، غنهز واحد البصيله غير صغيرة هي اللي غنحتاج دابا. والبيض ها هو جبناه من عند السيدة اللي كتبيع البيض، البيض بلدي تا هو طرقناها وجبنا كلشي. ايوا جاكم غنخليه يطيب البيض ولا غيشوف واش بغا يدير شلاضه ولا شنو، وانا غندير لكم واحد الوصفة بالكفته. نحيد هادشي ونتلاقى معكم هنا. صافي وجدت كلشي القوام اللي غندير مع الكفتة، رققت غير هذا الربيع هذا ها هو غادي نديرو هنايا، غير المعدنوس بوحديتو، واحد البيضة ها هي صغيرة، هذا راه 800 غرام ديال الكفتة هادي. وغندير الكمون، قبل ما ندير الكمون ندير الملحة باش ما نوسخش هذيك بالكمون. هكا ندير هنايا الكمون هكا حتى الاخر، ونزيد شوية الا بغيت. وغادي ندير واحد شوية كيكة ديال الحار، ها هو يا ربي هذه ديما تتعكس فايتاكم هكا، ماشي تتعكس عين اللي ما عندي صحة. وغندير الحار، ها رجعت ثاني تناكل الحار، غتنبراو وتنصور يوصل كيبنن surtout في الكفتة ما ناكلوش دائما. وغادي نجيب هاد البصيله هادي غير صغيرة ها هي، وغادي نحكها هكا، شفتوا بغيتها تكون بحال الماء، شفتوا تكون محكوكه مزيان. وريت لكم قلبتها باش نوري لكم، المهم نتوما غتشوفوا ولا طحنوها في الروبو ديالكم، المهم تكون مطحونه بزاف. ها شفتوا ها هي ماء صافي مطحونه مزيان باش تنسم ليا هكا. ما تقردوهاش طريفات، حاولوا ما ديروهاش طريفات، ما بغيتهاش انا طريفات. غنستمر هكا حتى تنكمل هاد البصيله هادي. بقيت. تنشوف حتى حاجه. هانتوما شفتوا، درت هاد البصيله ها هي هنا، وغندير قشور ديال الحامض، كيعطيو واحد النكهة زوينة بزاف، ماشي غير شويه. حتى هو بنفس العمليه، غنشد واحد الحامضه وغادي نحاول نحك ليها غير النص ديالها، ما غاديش نحكها كلها. تتجي النكهة ديالها زوينة بزاف مع الكفتة. هانتوما شفتوا، ايوا غنزيد نكمل حتى ندور هاد النص ديال هاد الحامضه هادي. OK، صافي، بارك علينا. نحيد كاع هادشي دابا، نخويه. Voilà، صافي، غنحيد هاد المعيلقه وغادي نحاول دابا نخلط كلشي، هاد البيضة وهاد الحار، كلشي نحاول ندخلو هنا وسط هاد الكفتة هادي باش تنسجم ليا مزيان. غندلكها. صافي، هنا كملت هاد الكفتة ها هي درتها تما، وجيت هنايا غير هاد الورق ديال الزبدة وغادي نحاول ندهنو بهذا الشكل هذا هكا، وغادي نجيب عليه هذا، غادي ندير ليه هكا باش يدهنوا ليا بجوج بهم بهذا الشكل. صافي، غادي نحيد واحد نخليه هنا هنا كاع هكا، وغنهز دابا الكفتة غادي نوضعها هنايا، نزيد هكا، وغادي نحاول دابا نبسطها هكا، ندير فوق هذا هذا. صافي، غادي نقادها هكا باش ما تلصقش ليا. نحاول دابا نرتبها مزيان هنا. صافي، بسطتها، كنجي تنحيد هذا الورق هذا هكا، يلا. Una grossa bisteccona. ايه، وتتجيبوا يا اما مربع ولا دائر، cercle هكا دائري، اللي بغيتو نتوما، وغادي نحاول نطراسيها بهذا الشكل هذا. نستمر هكا حتى تنديرها كلها، نحيد ليها الزوائد. صافي، هنا من بعد ما قطعتها وتنبدا دابا نحيد ليها هادشي الزوائد هكا، وتنخلي غا هادوك الدوائر بوحديتهم. تنبدا كاع هادشي الزايد تنحاول نحيدو هنا. صافي، كيف ما كتشوفوا معايا كملتهم، وغنشد دابا هكا الفروماج وغادي نحاول نحط لهم هنايا بهذا الشكل هذا طريفات ديال الجبن. ممكن ديروا اي حشو بغيتو نتوما، شي حشو اخر ديروه فيهم لداخل ممكن ديروه، يعني تيبقى الاختيار ديالكم نتوما. انا غادي ندير هكا. صافي، دابا وتنجيو بسم الله، وغادي نبدا نهز ونطوي عليها هكا، نسدها مع الجنيبات ديالها بهذا الشكل هذا، تجي بحال الشكل ديال الهلال هكا. تبدلوا شوية من الشكل ديال الكفتة دائما بنفس الشكل حتى العين حتى هي تتاكل. غنستمر هكا حتى تنكملهم كاملين. صافي، هنا كملتها، شفتو كتجي بحال الشكل ديال الهلال، بحال شي حليوه. ودرت هنايا غير الطاوه، ما عنديش الاولكلاد هنايا، خليتها في المغرب. كون كاينه الاولكلاد نستفهم فيها، اللي كاينه عندها ديرها فيها، ولا ديك الماكينة ديال بانيني ممكن ديروهم فيها، تستفوهم وتخليوهم تما يتحمروا. صافي، غنبدا نهز هكا بسم الله، نوضع هنايا بهذا الشكل هذا. صافي، هنا غنخليهم حتى تيشدوا ليا راسهم من الجهة التحتانيه، وغادي نحاول نقلبهم وغادي نوريهم لكم. هنا صافي وجدوا، غنطفي البوطه. ها هما شوفوا ما شاء الله كتيجيو. ها انتم، غنهزو نحط هنايا، شوفوا كي دايرين، طايبين من التحت ومن الفوق. عرفتي تيجيو بديك التعليكه بالفرماج فيهم لداخل، تيجيو رائعين. نحاول نرتبهم هنايا. اوه، ها انتم شوفوا معايا، يا سلام، يعني عرفتي داك الجبن ما كيذوب، كيجي فيهم رائع من الداخل، وما كتكونش، ما تتبقاش الكفتة قاصحة، تتولي رطيطبه. غديوه معتبره ديالي انا، جاك مرتي عاود الشلاضه تيقرط في البطيخ وتيصاوب في الطون داكشي غيديرو في سميتو ديالو، وانا غناكل هادو. شوفوا ما شاء الله معايا، ها انتم شوفوا شحال معلكين، وتتجي الكفتة. تتجي رطيطبه، شفتوها؟ واو. تتجي زوينة الكفتة بزاف، ماشي غير شويه. بسم الله. Com'è? Sembra buono? Buonissima. ما تجيش الكفتة قاصحه، تجي رطبه. ما تتعجبنيش هذيك الكفتة اللي عاد تتشوى هكاك تجي قاصحه. شوفوا شوفوا الفرomاج كيبقى هنايا معلك. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، شجعتكم القناة، والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش like و partage. مع السلامه، نهاركم مبروك.